بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا الفيديو أيضا لا زال يتكلم بشكل مباشر عن ما نسميه بالكومبلكس سبليتنج. اوكي، كومبلكس سبليتنج كما ذكرنا سابقا هو بروتون يتآثر مع بروتونين أو أكثر يختلفون بالبيئة الإلكترونية، يختلفون في بيئتهم الإلكترونية. على سبيل المثال عندنا هذا البروتون، هذا الأحمر اللي هو أوليفينيك بروتون coupled to this black proton اللي هو الألديهايديك بروتون، وبنفس الوقت هو أيضا coupled إلى هذا البروتون الأزرق أو الأسود. هنا خلينا نقول هذا الأسود اللي على كربون A. إذا عندنا 2 كربونز، عندنا A و B عليهم بروتونين يختلفون في بيئتهم الإلكترونية، وأيضا هذا البروتون الأحمر يختلف في بيئته الإلكترونية. فنتوقع طبقا لما ذكرناه سابقا فراح يتآثر مع هذا الألديهايديك بروتون فينطي دبليت، سو كابلينج. هذا السهم سو كابلينج مع الألديهايديك بروتون يعطينا دبليت، وأيضا يسوي كابلينج مع هذا الأوليفينيك بروتون وينطينا دبليت. فراح يصير هذا ايش راح يظهر لنا؟ راح يظهر لنا doublet of doublets. اوكي، طبعا هذا هو البروتون. بنفس الوقت هذا البروتون الأسود، ولأنه قلنا الكابلينج هو mutual يعني متبادل، فهذا أيضا ينطي دبلت. يعني هذا البروتون يتآثر مع البروتون الأحمر فأيضا ينطي دبلت، وهكذا بالنسبة للألديهايديك بروتون يتآثر فينطي دبلت. طبعا J constant بهذه الحالة يعني J constant between the red proton and the black one راح يكون أكبر، لأنه هذولا هم ترانس كونفيجريشن في البروتونات اللي هم ترانس، راح يكون J constant بالنسبة لهم كبير. أما بالنسبة لهذا فراح بالنسبة لهذا الكابلينج مع البروتون هذا مع الألديهايديك بروتون راح يكون أصغر من ذلك. فما ننسى بالنسبة لهذا البروتونات الثلاثة هم كل واحد من عندهم راح يظهر لنا دبلت. فإذا الطيف راح يعني ال NMR سبكترا لهذا المركب راح يظهر 3 دبلتس، كل وحدة عند كيميكال شيفت مختلف. بالمناسبة أنا أعتذر أنه هذا الألديهايديك بروتون راح يظهر لنا سينجلت وليس دبلت. أوكي، أنا آسف على هذا المستيك. فهذا الأحمر البروتون الأحمر يتآثر وينطي دبلت، بس هذا ما ينطي دبلت، هذا ينطي سينجلت. ودائما احنا عودنا طلبتنا وشبابنا ونذكر في ال NMR انه الألديهايديك بروتون يشوفنا سينجلت او عنده تقريبا 10 بارت بير مليون. اوكي، فاذا نتوقع عندنا هنا سينجلت، هذا راح يشوفنا دبلت ويا هذا، وراح يشوفنا دبلت ويا هذا البروتون الأوليفينيك بروتون، وهذا ايضا راح يرجع يشوفنا دبلت، فراح يصير 2 دبلتس مثل ما قلنا. اوكي، يعني هنا عندنا دبلت ويا هذا، وبالعكس عندنا ايضا دبلت ويا هذا راح يشوفنا دبلت، بس هذا راح يشوفنا سنجلت ويا البروتون الأحمر الأوليفينيك. بالإضافة لهذه الجزئية، هذه الجزئية راح يشوفنا، تعرفون هذا عندنا هنا ميثايل جروب، هذا ميثايل جروب، فهذا الميثايل جروب راح يشوفنا سنجلت
وطبعا انتم تعرفون عندنا من يكون عندنا ميثايل جروب او CH او CH2 متصل مباشرة بأكسجين، تظهر لنا إشارة عنده يعني من 3.5 إلى 4.2 بارت بير مليون، يعني بروتونات اللي على كربون متصلة بأكسجين ترنن في هذه المنطقة من 3.5 إلى تقريبا 4.2 بارت بير مليون. هذا هو البروتون الأحمر اللي يظهر لنا هاي الدبلت اوف دبلتس. إذا تلاحظون عندنا 2 دبلتس. بالنسبة للجي كونستانت، بالنسبة للبروتون الأحمر، هو راح وين يقع؟ هذا المسافة بين منتصف هاي الدبلت ومنتصف هاي الدبلت. أوكي، فما ننسى إنه الجي كونستانت راح يكون بين منتصف هاي الدبلت وبين منتصف هاي الدبلت، وهو راح يكون أعلى قيمة أو أكبر قيمة. أما بالنسبة هذا بالنسبة للبروتون الأحمر. أيضا نفس الشيء بالنسبة للأذر أوليفينيك بروتون اللي هو هذا أيضا ينطيني قيمة جي تساوي قيمة جي لهذا، لأنه كما ذكرت لكم أنه الكابلينج is mutual، يعني متبادل. أما نرجع إلى هاي الدبلت، هاي المسافة بين هاي السيجنال هاي وهاي، شوفوا هاي المسافة هاي من هنا لهنا، هذه المسافة هي للبروتون، يعني قيمة جي كونستانت للcoupling between the red proton and the aldehydic proton. أوكي، هي هاي قيمتها راح تكون قيمة جي أصغر من قيمة جي بالنسبة للبروتون الأحمر مع الأذر أوليفينيك بروتون. هي نفسها هاي المسافة، نفسها هذه المسافة. إذن السبليتنج تري مثل ما تعودنا نسميها، عندنا بروتون مثل ما قلنا coupled to different type of protons. فإذا نقول بالنسبة للبروتون اللي هو على الكربون A، اللي هو دا يتآثر، يعني عفوا دا يصير coupling البروتون. احنا دا نحكي على السبليتنج تري للبروتون الأحمر اللي انطانا هاي الدبلت اوف دبلتس. خلينا نشوف شلون جتنا هذه جتنا عندنا البروتون على الكربون A، اوكي، هو 1 زائد 1، اوكي، يعني Na زائد 1، اقصد البروتون على الكربون A، مضروب في N زائد 1 اللي على كربون B، هي اللي في الالديهايديك بروتون. فواحد زائد 1 مضروب في 1 زائد 1 يساوي لنا 2 في 2 ويساوي لنا 4. يعني شوفوا ظهرت لنا 4 لاينز. خلينا نشوفهم هذولا ال4 لاينز، هذولا 4 خطوط او ال4 سيجنالز. اوكي، هم هذولا جونا من تطبيق هذا القانون. يعني قدرنا هذا القانون عندما تكون البروتونات غير متكافئة نقدر نطبقه individually، يعني على بروتون واحد زائدا 1 نضربه في إذا اكو بروتون عندنا ثاني. فشفنا هذا البروتون الأحمر دا يتآثر ويا 2 بروتونز اللي هو على كربون A وعلى كربون B، وصار عندنا 1 زائد 1، هنا عندنا 1 زائد 1، صار عندنا 2 في 2 يساوي لنا 4 لاينز. إذا doublet of doublets مثل ما تلاحظون.
نأتي على splitting tree. هاي splitting tree يعني تكملة splitting tree. هو هذا البروتون الأحمر راح ينشطر بالبروتون على كربون A فينطيني دبلت مثل ما تلاحظوها، وهذه وراح ينشطر مع البروتون اللي على الكربون B. هنا طبعا هذا الأخضر تلاحظوه B، فأيضا راح ينطي دبلت، فراح يصير عندي هذا ينشطر إلى دبلت وهذا ينشطر إلى دبلت. تلاحظون هذا هو نفس هذا اللاين أو اللاين، تلاحظون هذا أيضا هو هذا نفس اللاين وهذا نفس اللاين. فتلاحظون هاي القيمة J أكبر من قيمة J بالنسبة لهذا، هاي الدبلت. أوكي، هاي قيمة J بالنسبة لهاي راح تكون أصغر من قيمة J هنا، فهاي قيمة J تكون طبعا مساوية لقيمة J هاي منها، فهذول قيم J وهذولا راح يكونون مساويين، وهذا راح يكون أكبر من عندهم. ولذلك قلت لكم بالنسبة لهذا البروتون الأحمر راح يكون الانحراف الكيميائي وين؟ مالته بالوسط هنا. الكيميكال شيفت راح يكون هنا هذا راح تيجي قيمة الكيميكال شيفت بين هذولا التو دبلتس. جاي كونستانت تلاحظون وينه؟ شوفوا راح يجي في منتصف هاي الإشارتين، منتصف هاي الدبلت، وهذا النزلة منه راح يجي في منتصف هذه الدبلت. أما قيمة جي الأخرى بالنسبة لي يعني جي الأحمر والألديهايد كوبروتون راح تكون قيمته هذه المسافة منا لهنا، وراح تكون أقل من جي فراح تكون قيمة جي أقل من قيمة جي الناتجة عن الكابلينج للبروتون الأحمر مع البروتون على الأوليفينيك اللي على الكربون اللي هم في حالة ترانس. هذا مثال آخر. تلاحظون احنا ذكرنا سابقا أنه ممكن يكون عندنا بروتون مثل هذا البروتون الأزرق يتآثر مع بروتون يختلف في بيئته الإلكترونية مثل هذا، ويتآثر مع أكثر من بروتون لهم نفس البيئة الإلكترونية مثل هاي CH2 مثل هاي CH2. تلاحظون أنه هذا المركب اللي هو 3 كلورو ألايل كلورايد، أنه نتيجة الكابلينج between the blue proton and the red one هو 12 هرتز، بينما قيمة J لهذول البروتونات يعني هذا البروتون الأزرق مع هذول البروتونات الاثنين تلاحظون أنه قيمة J 7 هرتز 7 هرتز. إذا نريد نسوي سبليتنج تري خلينا أول مرة نشوف شلون شكل الإشارة راح يطلع. طبعا هذا البروتون تلاحظوه، هذا البروتون الأزرق مع الأحمر ينطينا دبلت. أوكي، هاي دبلت ماشي، راح ينطينا دبلت. إيش قد جي؟ 12، لأن هذول في حالة سيس. يمكن لو كانوا في حالة ترانس يمكن تكون قيمة جي أكبر، وفعلا هي أكبر. نفس هذا البروتون الأزرق إذا نرجع له راح يتآثر مع هذولا إذا هذا ايش طبقنا عليه؟ هو هذا البروتون يتآثر مع هذا ويتآثر مع هذول الاثنين. أوكي، فإذا نريد نطبق عليهم قانون المالتيبليسيتي هم عددهم 3 فيصير راح يصير عددهم 3 زائد 1 يصير 4، يعني المفروض ينطيني كوارتيت حسب قانون المالتيبليسيتي. بس لأنه هذا البروتون يتآثر مع نوعين من البروتونات يعني لهم كيميكال شيفت يختلف، فراح نطبق القانون المالتيبليسيتي على كل مجموعة. يعني هنا راح نقول
هنا هو هذا الأزرق يتآثر مع هذا ينطينا يعني n زائدا 1، يعني 1 زائد 1 ينطيني دبلت. فهذه هي الدبلت، شوفوها هاي الدبلت، هاي الدبلت. اوكي، ينطيني هاي الدبلت. لو نرجع على هذا البروتون الأزرق يتآثر مع منه؟ مع 2 زائد 1 ينطيني ثلاثية. اوكي، الثلاثية منو مركزها؟ لاحظوا هذا واحد من مراكز، شوف هذا، هاي الثلاثية باو، يعني لاحظوا جيدا هاي وهاي، هاي ثلاثية، هاي الثلاثية الثانية، هاي وهاي. هذا شوفوا هذه قيم جي، هذه قيم جي، هذا البينك كلر قيمة جي بالنسبة لهاي، عفوا منا لهنا قيمة، نعم آسف، منا لهنا، هاي منا لهنا 7 هرتز وهاي منا لهنا 7 هرتز. هذه بالنسبة لهاي منا لهنا 7 هرتز وهاي منا لهنا 7 هرتز. لو نجمعهم هذول يصيرون 14 هرتز، يعني من يصيرون أكبر من هاي ال 12 راح شو يصير بيهم اوفرلاب، يعني راح يعبروا وحدة على الأخرى. فهذا ايش راح ينطيني؟ ينطيني شوفوا هاي دبلت اوف تريبلتس، راح ينطيني دبلت، هاي الدبلت اوف منو؟ تريبلتس. هاي التريبلت الأولية، شوفوا هاي ضعف هذولا، اوكي، وهاي ضعف هاي وهاي. شوفوا هذا جي، يعني هاي منا لهنا، هذا الأحمر، اوكي. شوفوا هذا منا البينك عابر وين واصل؟ عابر لهنا على الهاي. فهاي البيك تعود لهاي التريبليت، وهاي البيك هاي او السيجنال تعود لهاي البيك هاي التريبليت، فقلنا عليها دي اوف دي، يعني ثنائية الثلاثيات. لو نجي على الإشارات، خلي يشوفوا، لاحظوا عدد الإشارات كم وحدة؟ عدد الإشارات 1 2 3 4 5 6. شوف لو نجي على الهاي، عندنا هاي الدب، هاي هذا هو البروتون الأزرق، هذا هو البروتون الأزرق. لاحظوا هو هذا نفسه دا يتأثر ويا من، أو دا يصير له كابلنج ويا هذا الأحمر. فشو ينطينا؟ ينطينا هاي الدبلت جي، شقد قيمته؟ 12. أوكي، هذا نفس البروتون الأزرق دا يتأثر ويا من؟ ويا هذول التو بروتونز. طبعا هنا equivalent، فهذول ينطبق عليهم هم n زائد 1، هم عددهم 2، فينطيني تريبليت. فلاحظوا انه هذول كل واحد من عندهم ايش راح ينشطر؟ راح ينشطر الى تريبليت، راح ينشطر الى تريبليت، هاي وهذا وهذا. هاي الثانية راح تنشطر ايضا الى تريبليت، هذا وهذا وهذا وهذا. اوكي، شوفوا هذا جي 7، هذا منا لهنا جي 7، يعني نتيجة كابلينج لهذا البروتون الأزرق مع هذول قيمة جي 7. فإذا نجمعهم هذول الاثنين يطلعون 14، فلا شلو راح يعبرون واحد على الآخر، هاي التريبلت. فأني عندي هنا n زائد 1 ينطيني 2، وهنا عندي n زائد 1 أيضا، يعني ايش قد راح ينطيني؟ فراح ينطيني تريبلت هاي. فشوف عدد اللاينز ايش قد صار؟ 1 2 3 4 5 6 6 سيجنالز، اللي هي دبلت اوف دبلتس، دبلت اوف تريبلتس، آسف. لاحظوا هذا رسمها يعني مانيوال، يعني باليد، هذا الرسم مالتها، وهذا هو بالطيف مالتها بالان ام ار. هذا شوفوا هذه، هذولا
two triplets فنقول عليهم doublet of doublets. two triplets. هذا مثال آخر على تقريبا يشبه هذا المثال اللي قبله. تلاحظون أنه أيضا عندي تلاحظون أيضا عندي هذولا 2 olefinic protons، هذولا 2 olefinic protons، وهذولا عندي هاي CH2 هنا أيضا، وعندي هنا مجموعة ميثوكسي. طبعا بالتأكيد هذا CH3 جروب راح تظهر لي في المكان اللي ذكرناه سابقا، بس اللي يهمني انه هذول التو بروتونز تلاحظون عليهم يتآثرون مع هذا البروتون ينطوني دبلت. اوكي، هذا يتآثر وياهم هذول الاثنين ينطيني تريبليت. اوكي، لان هذول متكافئين كيميائيا فينطيني تريبليت، ولكن بنفس الوقت شو يسوي؟ يتآثر ويا هذا البروتون اللي فايش راح ينطيني؟ راح ينطيني ايضا دبلت، راح ينطيني دبلت. خلينا نشوف شلون شكل الاشاره او نسميه سبليتنج. فمثل ما ذكرت لكم انه هذول يتآثرون مع هذا ينطون دبلت، هذا البروتون ايضا يتآثر ويا هذا ينطيني دبلت، وهو هذا يتآثر ويا هذا ايضا ينطيني دبلت. بس اللي يشوف انه السبليتنج تري، اذا تلاحظون هاي السبليتنج تري، اذا عندنا دبلت وهاي الدبلت. اوكي، مال منو هاي الدبلت؟ هاي الكبيره دبلت مال هذول التو بروتونز. اوكي، هذول اللي هم سيس في حاله سيس. اوكي، لكن تلاحظون انه هذا المفروض انا ما يهمني هاي الدبلت مال هذا وين تظهر لي، بس اللي يهمني انه هذا وين راح ينطيني. شوفوا هذا راح ينطيني ويا هذول تريبلت ويا هذا دبلت. اوكي، فشوفوا راح ينطيني شنو؟ راح ينطيني هاي دبلت اوف دبلتس، دبلت اوف دبلتس. هسه واحد يسأل يقول ليش هاي المسافة بيناتهم بعيدة؟ يعني ليش بعيدة هاي المسافة بيناتهم؟ ليش المركز مالها بعيد؟ يعني هذول ليش مو قريبين مثل ما شفنا بالمثال اللي قبله؟ شوف، لأن هاي CH2 هاي CH2 بيش مرتبطة بمجموعة أكسجين، فالانحراف الكيميائي مالها راح يصير داون فيلد. أوكي، فراح تروح بالداون فيلد، راح تصير المسافة بيناتهم بعيدة. بس السؤال هو هاي الدبلتس هذا الصغيرة من هاي هذا البروتون نسميها لونج رينج كابلينج. لونج رينج كابلينج، هذا مو يتأثر ويا هذا ينطي دبلت. اوكي، ما عندنا مشكلة، انطى دبلت اللي هي هاي. اوكي، واذا نجي عليها وينها؟ هي هاي، هذا اللاين هذا وهذا اللاين، هاي الدبلت. اوكي، هاي الدبلت بين هذا البروتون وبين هذا البروتون، هاي الدبلت. اوكي، هاي هنا عمليا هي هاي، هذول الخطين او هذول التو لاينز. لكن وين بقية التريبلت؟ وينها بقية تريبلت؟ شوفوا هاي نقول عليها تايني تريبلت. ليش؟ لأنه الفصل بين هذول، شوف هذا الخط لا يكاد يظهر، هاي الخطوط لا تكاد تظهر لأنه الكابلينج بعيد المدى. بسبب الكابلينج بعيد المدى، يعني شو اللي صار انه اللاينز اقتربوا من بعضهم جدا، بحيث من نقول كابلينج بعيد المدى، يعني جاي كونستانت. قيمته شلون تكون قليلة قيمته، ولذلك تلاحظون انه هذولا كلش اللاينز مثل ما نلاحظهم بهاي التريبليت وبهاي التريبليت، شوفوا صار كلش قريبين من بعضهم، وقد تكون قيم جي لا تتعدى 1.5 هرتز. حتى نكمل بالنسبة لهذا البروتونات. شفتوا هسه هذا البروتون مثل ما تكلمنا سابقا انطاني دبلت اوف تريبلت، وشفنا شكل الاشارات. بقى عندنا هذا البروتون ايضا هو هذا البروتون اللي محوط بالاحمر يتآثر مع هذا البروتون فينطيني دبلت.
ماشي اوكي. This is the doublet. هاي 2 lines، هذا اللي هم بالاخضر، هذول 2 lines اللي هم بالاخضر يمكن ما ظاهرين، خلينا نظهرهم. هذا هو البروتون اللي محوط بالاحمر. اوكي، هذول 2 lines. خليني ارجع الى الموضوع، لان هذا البروتون حكينا عنه، قلنا يتآثر مع هذا ينطينا دبلت، ويتآثر مع هذولا ينطينا تريبلت، بس شنو لونج رينج كابلنج، فانطانا دي اوف دي هناك شفنا شكلهم. نرجع لهذا البروتون الاحمر، هذا البروتون الاحمر، هذا البروتون الاحمر هذا هو راح يصير له سبليتنج بواسطة هذا البروتون، ينطيني هاي الدبلت، وقيمة جي نفسها عندما تآثر بالعكس، يعني عندما كان يعني كان هذا يتآثر ويا هذا انطاني دبلت، وهذا هسه يتآثر ويا هذا ينطيني دبلت وقيمة جي نفسها. طيب قلنا هذا البروتون الأحمر يتآثر ويا هذول البروتونين CH2 N زائد N1، يعني 2 زائد 1، فراح ينطيني تريبليت، راح ينطيني تريبليت. تلاحظون هاي التريبليت، يعني هذول شلون راح يصيرون؟ هذول راح يصير لهم سبليتنج، كل واحد من عندهم ينشطر إلى 3 لاينز، 1 2 3. هذا أيضا ينشطر إلى 3 لاينز، 1 2 3، فينطيني هذا التريبليت اللي هي دي اوف دي. عدد الخطوط ايش قد؟ 6، 1 2 3 4 5 6. اوكي، يعني دبلت يعني 2 في 3 يساوي لي 6. يمكن ما شفتوها، خلي اظهر لكم اياها. فعندي هنا دبلت اوف تريبلتس، التريبلت بها 3 وهم 2، راح يصير لي عدد اللاينز 6 لاينز. نكتفي بهذا القدر من الكومبلكس سبليتنج في هذا الفيديو، وإن شاء الله نشوفكم في فيديوهات أخرى نحاول نوضح لكم أمثلة أكثر من أجل أن نجعل هذا الفيديو مفيدا. شكرا وإلى اللقاء.